شباب، شلون صحتكم؟ ان شاء الله هسه احنا بحديقه الزوراء متجهين على موقع التصوير، والكادر اجى ان شاء الله والشغل تمام. بقية الكادر ما قدروا يوصلون بسبب الظروف الامنيه، واليوم جمعه، تعرفون سيطرات، طرق مقطوعه. ان شاء الله حنبلش تصوير احنا اليوم، واذا قدروا يوصلون بعد ساعة ساعتين يلتحقون بينا. احنا ان شاء الله اليوم مكملين التصوير وانتظرونا. اخوكم الشاعر الحمداني. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ الكادر مثل ما وعدتكم كله وصل، والولد دا يشتغلون، والوقت تاخر، وان شاء الله العمل يصلكم عن قريب. والولد ما قصروا ومشكورين، حيل تعبوا ويانا. جمهور العزيز، اخوكم الشاعر الحمداني، انتظرونا، العمل قريب. تحياتي الولد لكم. شباب، الوقت تاخر ومستمرين بالتصوير، والشباب بعدهم الله يساعدهم. ان شاء الله لعيونكم يطلع احلى عمل وتدلون علينا. عامر بعده موجود، وعمار ولد المصورين، والكادر كله موجود، ياخذون لقطات بغير مكان. السلام عليكم، انتظرونا. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ بعد معاناة طويلة، عمل استمر من الساعة 2 الظهر لحد الساعة 9 بالليل، قدرنا نكمل تصوير بجهود الشباب. الشباب تعبوا خطية حيل، ما قصروا وراحوا لبيتهم، ما قدروا يكملون المقطع الاخير ويانا. بقى المخرج والبطل عمار، المساعد حامد العراقي، اخوكم الشاعر الحمداني. انتظروا العمل قريب، كونوا بالقرب. احبكم لكونا حامد العراقي، عموري، السلام عليكم.